يا اهلا يا اهلا يا اهلا يا اهلا يا حاج، يا اهلا بالوكاله الحوارس يا حاج. يا اهلا يا حاج، اتفضل يا حاج، اتفضل يا اهلا. قول لي اخبارك ايه؟ فضيت حته في المخازن عشان البضاعه الجديده؟ طبعا يا حاج، كله تمام خلاص. طيب خير الحمد لله، كويس ان انا شفتك. انا اصلا دماغي مقلوبه، عمال افكر مش عارف اعمل ايه في حكايه الارض اللي عرضها عليا الراجل حفظ ده. الله، انت لسه بتفكر في المشوار ده يا حاج؟ طبعا، الا لسه هي دي تتساب. بس انا بقول يعني المنطقه دي يا حاج ما بياخدش فيها غير التقال اللي في البلد، وبصراحه يعني اصلا خايف ان ده مش كارنا. اخص عليك، ده كلام تقوله وانت ابن الحاج سيد اللي مش كارنا، واحنا كل اللي اشتغلنا فيه ده كنا فاهمين فيه حاجه في الاول، وربنا كرمنا وبقينا اسياد الكار. وبعدين دلوقتي اللي بيستورد حاجه ما اشتغلش فيها الحاج سيد قبل كده بيجي لنا مطاطي وما بيعرفش يتصرف. طب وانت شايف ايه يا حاج؟ دي عايزه سؤال. ربنا يكرمنا ونوبر حته يا ابني، ربنا كارم مصر اليومين دول وبيبيعوها، فاحنا لازم يبقى لنا حته فيها. وانت كنت قلت لي الراجل اللي هيسلك لك المصلحه دي هياخد كام؟ الراجل ده طالب 3 قنارب. ايه؟ بحالهم يا حاج؟ بحالهم؟ ده كويس انه وافق على كده، ده كان في الاول طمعان في 5. انا عايز اراجع الحسابات، خلي زكي يحصلها لي كلها ويوضبها لي. حسابات؟ ما انت الحسابات دي انت راجعتها يا حاج قبل كده ورسيت، هتعمل ايه؟ لا ما راجعتش حاجة، انا بصيت فيها طياري كده، انا عايز اراجعها بالمليم عشان احدد ايه اللي ممكن اعمله بالظبط. يا ليلة سودة. ايه يا يوسف، انت بتقول حاجة؟ لا لا يا حاج، ده انا بقول اللي لينا نصيب فيها هنشوفه ان شاء الله، هنشوفه هيروح مننا فين.